نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الموضوع ان قرآن الكريم هو في الحقيقة مدح النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم نوروا مصباح عشق النبی المصطفیٰ فی قلوبکم نوروا مصباح عشق النبی المصطفیٰ فی قلوبکم یکون النور بعد الموت فی لحودکم یکون النور بعد الموت فی لحودکم ایہا الحفل الکریم والضیوف الکرام وزملاء ذو الاحتشام اخص شکری والامتنان لرئیس المجلس دلیل السالکین ومرشد العارفین وقدوة القاملین وصاحب الفضیلہ الشیخ السید لطف اللہ شاہ الویسی اطال اللہ تعالی عمرہ ما دام اللیل والنہار اما بعد اليوم اريد ان القي جملة قلمة في فضل النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم ومدحه من القرآن الكريم الذي هو المدح الحقيقي للنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وهذه الحقيقة لا يمكن إنكارها بأن القرآن الكريم وبكل أجزائه وبكل صوره وبكل ألفاظه وكلماته حتى وبكل نقاته يعبر عن مدح النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم تعبيرا حسنا قاملا وجامعا قال بالعلف في تعريف المصطفى إنا أعطيناك الكوثر قال الباء في توصيف المصطفى بشيرا ونذيرا قال بالتاء في فضيلة المصطفى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض قال بالثاء ثم جاءكم رسول مصدق قال بالجيم جئنا بك على هؤلاء شهيدا قال بالحاء حريص عليكم بالمؤمنين قال بالخاء وخاتم النبيين قال بالدال داعيا إلى الله بإذنه قال بالذال ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك قال بالراء ربنا وابعث فيهم رسولا قال بالزاء ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة قال بالسين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى قال بالشين شاهدا ومبشرا ونذيرا قال بالصاد لقد صدق الله رسوله الرؤيا قال بالضاد والضحى والليل إذا سجى قال بالطاء طه ما أنزلنا إليك القرآن لتشقى قال بالضاء ليظهره على الدين كله قال بالعين عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا قال بالغين ما غوى قال الفاء فأوحى إلى عبده ما أوحى قال بالقاف قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني قال بالكاف ما كذب الفؤاد ما رأى قال باللام لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا قال بالميم محمد رسول الله والذين معه أشداء قال بالنون نون والكلم وما يسطرون قال بالواو ورفعنا لك ذكرك قال بالهاء هو الذي أرسل رسوله الرؤيا هو الذي أرسل رسوله بالهدى قال بالهمزة ألم نشرح لك صدرك قال بالياء يا أيها الرسول بلغ ما أنزل أيها الناس إن العصر الراهن الذي نعيش فيه قد اختلط الحابل بالنابل وقادت عياب الود قد تصفر ولكن قد أعطانا الله تعالى حركة من هذه القرآن الدولية والعالمية وهي منظمة عشق النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم التي تجدد الدين الإسلامي تحت القيادة الراشدة الحاکمیہ السامیہ
للفضيلة الشيخ الإسلام الدكتور محمد طاهر القادری. الدكتور محمد طاهر القادری أقول بالصدق والإخلاص إن من هذا القرآن منبع عشق المصطفى، إن من هذا القرآن منبع ادب المصطفى، إن من هذا القرآن منبع حب المصطفى، إن من هذا القرآن منبع معرفة المصطفى، إن من هذا القرآن منبع حب آل المصطفى، إن من هذا القرآن منبع ادب الصحابة والأولياء. فأقول لكم تعالوا فخذوا أدوية من هذا القرآن واشربوا كاسات عشق النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. انتهي كلامي بقول سيدنا حسان بن ثابت: أغر عليه للنبوة خاتم، أغر عليه للنبوة خاتم، من الله ميمون يلوح ويشهد، من الله ميمون يلوح ويشهد، دم الإله اسم النبي مع اسمه، دم الإله اسم النبي مع اسمه، إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، إذ قال في الخمس مؤذن أشهد، وشكله من اسمه ليجله، وشكله من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، فذو العرش محمود وهذا محمد. والسلام.